اتزوج وحده مثلك لو ما ادري شو يصير، فلا اعوفها لو اذبحها، فلا اعوفها. اذا هي تقول طلقني ما اطلقها، اجلب بيك حتى اذا اكرهك، حتى اذا اكرهك وما احبك، اقلها من اروح للمطعم اخذك اكشخ بيك والله. انا لو عندي وحده مثلك على شرط كل ما اقعد يم صدقان المتزوجين اطلع صورتي، شوف هاي مرتي، اقهرهم، اموتهم، اذلهم. هو ادري كل من بيهم متزوج، لكل وحده يقول ما ادري شنو، فاذلهم. شوف اخلي صورتك خلفية، كل عقليك والله. شغل ما تشتغلين؟ مصرفك، صديقاتك كل اسبوع اعزمهن في دول وجهك، هو انت شلون صديقاتك شلون في دول الله؟ كل ثلاثاء ينعزمن، كل ثلاثاء اعزم صديقاتك. شو تريدين؟ ما عندي صديقات. انا امك، انا صديقتك، انا ابوك، انا اخوك، كل شيء يصير لك بحياتك. كل عقليك، بنواتنا طلقنا اجيبهن يصيرن صديقاتك، كلهن اطلقهن واجيبهن بالبيت، صديقاتك يصيرن. دول وجهك.